أنا بحبك. أنا مني غبية، فعمول معروف ما تستغبيني. ريما حياتي. أكرم خلاني ما أتمنى شي بالحياة غيره هو وآدم. أنا صاحبتك حيلا ما هيك؟ على فكرة طالعة اليوم كتير حلوة. أنا مرته للزلمة اللي خربتيله بيته. هو منه ولد وأنا ما جبرته على شي. أساساً هو ما بيشرفه يكون بحياتك أنت. لو ما هو قرفان منك ما كان إجا لعندي وارتاح بحضني أنا. المشاعر اللي بيقدم لي إياها بالليل بتحل كل المشاكل. فشرت بتكذبي على العالم كله وعلى حالك، بس ما بتكذبي علي أنا. مش رح خليكي تخربي بيناتنا، شو عم تفهمي؟ ريما أنت معقولة تشكي فيي؟ أكرم واحد كذاب. لما إحساسك بخونك بتصفي مجبور تخون، بتغمض عالصح عيونك، ضحية نزوة بتكون. الزوجة الأولى من الأحد للأربعاء بعد نشرة الأخبار المسائية ابتداء من 2:31 الشهر على الجديد.